One love, y'all, cause we're together. United. الو هاني ديني فيديو معكم مروة and مريوان. بحال دوك الاشاره ديال الجوازه بزز تحت مش التعزيز. عارفه. anyways اليوم كيما شفتوا في العنوان ديال الفيديو هذه بالكرديه والمغربيه واخيرا كتب اننا نصوروا ولا عندي مجال لا فيديو ديال كيفاش تعرفنا ولا قصه شنو دابا انا ما نعرفش واش نهضر بالمغربي قصه ولا بالعراقي. حبنا هضر بالمغربي قصه حبنا هضر كيما انت كتهضر خليط ما بين العراقي لا والمغربي. انا ما يعجبنيش خليط، يا اما مغربي يا اما عراقي، ما عنديش مشكل، انت ما تلاقيتي ولكن ماشي خاصني تهضر مره مره بالعراقي ما يمكنش. anyways مغربي. anyways اليوم غادي نعاود لكم قصه ديال التعارف ديالنا ولا قصه الحب ديالنا ياك الحب لا صرا خويا لا مش كنت مزوج ما تصاحبوش لا ما كنتصاحبش. anyways واخيرا السي مروان تواضع وقرر انه يصور معنا فيديو نصوروا عاد راه شوف راه انا كنقول لكم كنعاود الهضره باسكو شويه نيرفوز ما عرفتش علاش. دايوغ كاع صحابنا ولا فامي اللي كيعرفنا عارفين القصه عاودناها للناس كلهم اللي كنعرفوا. مي سور يوتيوب ما بغاتش تكتب اليوم ان شاء الله كتب وجريته بزز يلاه كان غادي يمشي يتفرج وجريته من هنا ما كاينش ما عندناش الوقت صافي وعدتيني اليوم والله ما شغلي اليوم الفيديو وخا ما عرفتش شنو يكون دونك. anyways غادي نديروا دابا واحد الفلاش باك على سنوات مضى مسكين. هذه اللي عمرها اكزاكتومون. anyways هاد غادي نرجعوا واحد السنوات للوراء ياك كيفاش تعرفنا من وراء. نعم الصراحه ماشي انت هي الكذاب ديما كيعاود الطريقه كيما بغا وحق الله عرفتي كاع صحابنا ولا فامي كيبقى ديما يشد فيا حيتاش علاش اي نو الصراحه نعاود الفيرسيون ديالي ولا الفيرسيون ديالو ولا لا انت ديالك هو ما عنديش مشكل. انايا كنت ديك الساعات كنقرا جو بونس بروميير اني باك كنت باقا انا شنو كندرس الحب. anyway كنت باقا كنقرا كنظن بروميير اني باك ما بقيتش متاكده. كنت كنقرا وانا من صغري كنقرا وكنخدم مع بابا كنخدم في بلاصه شوز. المهم كنت خدامه في واحد البلاصه انا كنقرا وانا كنخدم فيها. كنت خدامه بالضبط سانتوري 21 كاين في لا مارينا داكادير حدا لاكوست كنت خدامه فيه وكان الايام العاديه اللي انايا وانا خدامه كنت جالسه في البيرو وكان وقت الغداء وكان الملل وكان كلشي خرج يتغدى الا انايا كنبقى تما وكنت نيت انا اصغرهم. anyways هذاك الوقت مازال كاع ما عندي 18 سنه كتفهم راه 17 سنه ياك مروان كتعرفهم راه 17 مازال ما درتش 18 مازال ما درتهاش. anyways فكنت هذا كنت خرجت حدا الباب ديال الخدمه وقال واقفه بحال هكذا واقفه متكيه على الباب وكنشوف الناس اللي غاديين جايين وكان داك النهار الصاد واش كان الصيف ما كانش الصيف الا كنت دراسه انا كنت كنقرا كنت كنقرا نهايه 4 بدايه 5. المهم كان الصيف. المهم انا كنت باقا كنمشي للمدرسه وباقي كنقرا وباقي كلشي صافي وداز واحد الشخص من تما داز وبدا كيشوف في الليفليت اللي حنا معلقين في البيرو ديال الخدمه. اكزاكتلي مولات الليفليت ديال الليفليت عارف راسك وانتي عاجبك الحال بعدا واحد الحاجه باش تعرفوا انا في الخدمه ديالي ديك الساعات ما كناش كنخدموا مع المغاربه كنا كنخدموا غير مع الاجانب كنخدموا مع الاجانب والباكستانيين ولي زغاب هادو ما اغلبيه اللي كنا كنخدموا معاهم كانوا كيجيو مغاربه مي فريمون سي غار فاش كانوا كيجيو. صافي كنت واقفه وداز هاد الاخ الكريم دايز وكيشوف هذيك الليفليت ديك الساعات الا كنتو عقلتو كان يلاه دار فلاي بورد في المغرب هذيك الفلاي بورد وكنا حنا معلقين داك الليفليت بلي كوم كوا راه كنديروا فلاي بورد حتى هو وجا بقى كيشوف بحال هكا
انا صحابني واش باكستاني مع كان سمر مع الشمس حيتاش اكادير ديما فيها الشمس هذا ولابس هكا ديفاردور وشورت وجا بقى كيشوف بحال هكا ويقول لي واش كديروا زعما اكتيفيتيز وداكشي وانا كنت كنهضر مع غير انجلش وقلت له حيت انا صحابني باكستاني كان فريمون بلاك ديال بصح وكان اصلا كان كيتريني وداكشي اصلا باقي المهم كان يدير البوكس وداكشي وانا نقول ليه واش انت انتريسي دير شي اكتيفيتي قال لي قلت ليه شنو قال لي جيت سكي قال لي عمرني ما درتها وانا صحابو انا واش من دوك اللي كيفرقوا لي فليت ياك ما صحابكش انا هادشي اللي قال لي هو من بعد ما صحابوش انني انا خدامه تما انا ندير واحد البال قدام عاد باش هو يقول لي واش عندكم مكتب قلت ليه دخلنا بقيت كنشرح ليه لي زانفورماسيون وقلت ليه كوم كوا اوبليجي خاص ياخذ ابوينتمنت باش يعني ياخذ موعد باش يدير اي اكتيفيتي من لي زاكتيفيتي الناس اللي عارفين هاد سنتوري 21 هو ديال العقار هي شركه ديال الكراء وشراء وبيع العقارات ولكن كان ديك الساعه انا فاش خدمت فيها زادوا واحد الحاجه جديده اللي هي كيديروا فيها لي زاكتيفيتي اللي كيكونوا في اكادير وانا جيت زعما خدامه في داك البوست ديال لي زاكتيفيتي سبورتيف وهذا وتوريستيك صافي وقلت ليه واش هذا وبقيت كنشرح ليه وكنوريه لي فليت شنو كنديروا وقال لي انا بغيت جيت سكي قلت ليه صافي قال لي واش ممكن اليوم قلت ليه لا راه كيخصك تبوكي على الاقل نهار قبل وقال لي واش خا تعطيني نمرتك قلت ليه غنعطيك نمره الخدمه وانا اوريدي عندي في ديك لاكارت كاينه نمرتي راه شفتيها في لاكارت ديال الخدمه كاينه نمرتي مي هذيك النمره اللي كاينه ماشي نمرتي بيرسونيل النمره ديال الخدمه نمرتي بيرسونيل بوحدها صافي عطيتها ليه قلت ليه ها لا كارت فيها نيميرو التليفون ديالي وهاك اللي فليت راه فيها لي بري بلا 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 اوكي غيبوك صافي مشى السيد مشى في حالو دابا كمل لا سويت انا هو مشى سالات القرايه جا الصيف لا انا سالت لي سالت القرايه وجا يمكن بعد سالت القرايه وجا الصيف وجا رمضان وداك الوقيته كان رمضان في الصيف انا عاقله مزيان كان في رمضان اي ثينك هضرتي معايا في رمضان ام نوت شور ولكن كنظن هضرتي معايا في رمضان لا من رمضان حيت انا المهم كان الصيف كان سمر تايمز حيت النهار اللي غادي تهضر معايا فيه قلت بعد ما رجعت اوكي دابا عاود لينا انت فاش جيتي عندي وقلتي لي نيميرو داكشي ديال الخدمه اكسيتيرا ولكن انت عاود لهم الصراحه انت ما علاش عاود شنو قلتي بلا كذب فاش قلتي لي النيميرو واش كنتي باغي دير شي اكتيفيتي من اكتيفيتي ها اكتيفيتي انت الاولى يعني ماشي يعني ولا الاكتيفيتي من اكتيفيتي ولا الاكتيفيتي انا من شفتك صراحه عجبتيني وعرفتي اليوم من هذا عقل على اشنو لابسه انا داك النهار وانا والله ما عقلت عليه قلتي لي كنت لابسه صاير بيض وكحل والفوق قميجه بيضاء حيت ديك الساعه كنت كنلبس داكشي شويه رسمي على وديت الخدمه وابخا الخدمه لا ياك وقلتي لي كنتي كتباني كنت كتبان ما رجعت حتى انا مشيت من هذيك ما رجع صافي وما هضرناش نهائيا انا ساليت من ديك الخدمه ياك ساليت فريمون ساليت من الخدمه وكلشي وسالات القرايه وكانت العطله وانا صافي حيدت ديك النيميرو ما بقاتش عندي وديك الساعات في الواتساب الا كان عندك واتساب بديك النيميرو ماشي بحال دابا تقدر تعاود تانستالي الواتساب كيبقى ولكن دابا لا واحد النهار كنت جالسه في الدار وكان الصيف عاقله مزيان كنت لابسه واحد الديباردا حمار شورت ابيض كنت انا وايناس مانياس بنت اختي وايناس كانت عندها الطابليت ايناس باقا صغيره وقلت لها ايناس عافاك عطيني ديك الطابليت اشنو قال لي راسي غير بارازا شوف مروان ما صفتش وانا ما عقلت عليك انا والله ما عقلت عليه ما عرفتش صافي حيت راه ما يمكنش كيجيو عندنا بزاف ديال الناس مروان ما يتكذبش انا صافي عطاتني ايناس الطابليت وانستاليت فيها الواتساب ديال الخدمه وكنلقى بزاف ديال الميساج واخرهم داك النهار هو من هاد السيد والله وانا نقول ليه زعما هوز ذيس هو يقول لي اي ام ماريوان قلت ليه هوز ماريوان قال لي ماريوان قلت ليه سوري ما كنعرفكش ويقول لي ولقيت بلي مصيفط لي 2 ميساج قبل من هذاك جوج ولا مع 3 الميساجات يعني ما فقدتيش الامل وكل ميساج في تاريخ مختلف يعني مسكين كيصيفطو في الجار وكيجلس وكيعاود يرجع يصيفط كتحلم بيا ديك الوقيته كامله ماشي مشكل عادي انا اعترف ولكن علاش ما تعترفي انت حيتاش انا ما عرفتكش كيفاش غادي نتفكرك راه ما يمكنش يلاه والله ما عقلت عليه اقسم بالله شتي داكشي اللي قلت لكم كان لابس هذا وراني التصويره وما عقلتش عليه قال لي واش عقلتي لي قلت له ما عقلت قال لي بلاتي قلت ليه
واش بغيتي دير شي اكتيفيتي راه الا بغيتي دير شي اكتيفيتي اسمح لي انا راه ما بقيتش خدامه تما وهادشي كلشي كنهضر معاه بلونجلي حيتاش شفت لا فوتو دو بروفيل ديالو كنتي داير فيها مصور في واحد ستوديو هكذا داير وانا نقول ليه قلت ليه شوف راه اسمح لي راه انا ما بقيتش خدامه تما الا محتاج اي حاجه صيفط لك النمره ديال البنت اللي ولات خدامه في بلاصتي هاك النيميرو تقدر تبوكي ما تما خفتي لازم ديال علاش نخاف وانا ما كنعرفكش اصلا anyways عطيت ليه النمره وهو يقول لي لا راه شكرا راه ما بغيتش حتى شي اكتيفيتي وقلتي لي وبقيتي كتسولني شي حاجه بيرسونال وما جاوبتكش وقلتي لي سمحي لي الا ديرونجيتك باقي عندي ديك الاول كونفرسيشن قال لي سمحي لي الا زعجتك قلت ليه ويقول لي وانت تقول لي نقدروا نكونوا فريند قلت لك اي هاف فريند انف قمعته فين جابها بوم والله قلت لي خص نكونوا اصدقاء قلت لي عندي بزاف ديال الاصدقاء ما عندي ما ندير فيهم قمعته صافي بقى كيهضر معايا وانا كنجاوبو بحال قلتي يس نو ويقول لي سمحي لي داكشي قلت لي اتس اوكي يلا بسلامه وصافي انا نديزانستالي داك الواتساب جلست شي ساعتين ياك بحال هكذا وانا رجع عاوديت انستاليت الواتساب وانا نزلت ليه نمرتي قلت ليه شوف امسح هذيك النمره ماشي نمرتي هذه راه نمرتي ولكن والله لا نيتي ما كانش زعما فيها حتى حاجه ايوا علاش اول مره لا ولا فريندز عندي فريندز هنا من بعد واخا صافي وقول لنا انت الفيرجن ديالك صافي من بعد ما مشيتي من اكادير بعد ما مشيت كانت بعدا باي ذا واي ماشي اول مره كنتي غادي تجي المغرب كان اوريدي مروان من 2007 كانت اول مره غيجي المغرب وعلاش شنو خلاه يجي المغرب عاود لينا سياحه صراحه لا قلتي لي كنتي خدام عند واحد السي مع واحد السي مع واحد السيد زوج مغربيه وكان ديما يجي المغرب وكان كيقول لي المغرب زوين المغرب هكاك المهم يعني وهي ميك يو اكسايتد انك هي تزورو بغيت صراحه واول مره جا في 2007 فين مشيتي لطنجه طنجة والرباط وراح للرباط ومشى لطنجة ما خلاتهاش المدينة شوف حدا بكم كتعرفوا كتبوا لي ملي كنوطيها صافي ولا كتبوا بلا ما تزعلي ما دابزي معايا يا سليمان القانوني انا قلت لك صافي كاظم الصاهر شخصيا ايوا كمل ومن بعد بقيتي في بالي يعني كنت صراحة كنت ويت قولي شنو كنتي قلتي لي على النمرة انا بالعاني قلت لك النمرة درتيها في السروال ديالك هي بقى من جيت حط لا واحد اول مرة بقيت نصيفط لك رسالة من جيت حطيت حوايجي في مصبانة باش نغسلهم في لا ماشين رابط وفكرت فين هذه الفلاير باش نجيب النمرة ونتصل فيكي وكنقلب ما كايناش كاينه في الجينز ديالي مشيت لقيت جينز في المصبانه ولكن باقي ما غسلتهم غير حطيتهم فيه وخرجت باش حسيتي منها لقيتيها فرحت بزاف ايوا صيفط لك ما عرفتش باقي عندي في شي الا لقينا الكونفرساسيون غنحطوها لكم هنايا حيتاش مروان كان مخبي اول محادثات ديالنا ولكن قلتي لي تنسى عليك باسورد ديال اي كلود الا لقيناهم غادي نحطوهم لكم هنا الا ما لقيناهمش ما شفتونا ما شفناكم كنا كنهضروا اون جينيرال وكان كيسولني مشيت سافرت عند قبل ما تمشي عند اهلك كان كيهضر معايا وما عمرني ما سولته فين ساكن لا شنو كدير فريمون كان هو كيسولني كنتي كتسولني شنو كتقراي شنو بغيتي ديري مع من ساكنه واش الفاميلي ديالك واش هذا واش المهم كان كيسولني بزاف الاسئله وانا ما كنسولو حتى شي سؤال وانت تقول لي علاش ما كتسوليش كنتي الحب انت ما كنتي دار سوالي انت وانت كتقول لي علاش ما كتسوليش علاش هذا علاش قلت ليه ما عرفتش هكذاك قال لي الا قال لي انا هكاك دايره صراحه يعني الناس اللي ما كنعرفش ويقول لي الا زعما درت لك الازعاج ولا شي حاجه زعما سمحي لي وهذا قلت لي لا اوكي راه انا هكاك دايره وكنت كنقرا بزاف ديك الساعات كان كيكونوا عندي لي بروجي مع الارت والديزاين وكتقول لي ياك ديما انا كنقرا ديما كتقراي صافي وامتحانات ومنا كنهضروا صراحه بيوم بشكل تقريبا يومي كنا كنهضروا داكشي صافي وكان مشى لكردستان واحد النهار كان رمضان وكيقول لي شنو كديروا نتوما الفطور شنو هما التراديشن ديالكم وداكشي وكنت كنصيفط ليه التصاور ديال الفطور وداكشي وانت بديتي كتصور لي التصاور ديال الفطور ديال رمضان بديتي كتصور لي التصور ديال الفطور وداكشي وابخي هو يقول لي بلي انايا غادي عند عائلتي في كردستان
انا ما عرفتش شنو هي كردستان وما سولتوش لا شنو هي كردستان لا شنو هي هذا ما عرفتش بكل صراحه ما غاديش نكذب عليكم ما كان عندي حتى شي علم على كردستان شي حاجه تقريباً سميتها باكستان. لا ما عرفتش انا ما عرفتش لا اول مره سمية ستان اكزاكتلي انا كانت اول مره غنسمع كلمات كردستان بكل صراحه وديك الساعات كردستان ما معروفاش بحال دابا ما عرفهاش. صافي قال لي كردستان قلت له اوكي انا ما عرفتش حتى لواحد النهار كنهضروا وانت تصيفط لي فوكال نورمالمون كنهضروا ديك فوكال، انجليش ولكن انا غير صيفط كنخشي لي- مره هضره صيفط لي فوكال بالعربيه ايوا بحال صرفتي من هنا ومن هنا انا بالعاني. إيه، مع قلتي علي وانا نقول لك اش قلت لك قول لهم اش قلت لك اش قلت لك قلت لك مسح هاد النمره عمرك مازال ما تحيط ليا ايوا علاش؟ هو يقول لي علاش شنو درت شنو هذا قلت ليه وانا صراحه هذاك غلط مني علاش نقول لكم علاش عمركم ما تفكروا شي واحد ولا تحكموا على شي واحد واحد حاجه انطلاقا من داكشي اللي كتسمعوا كل واحد مختلف على ماشي كل واحد ماشي كاع الناس بحال فوالا اون بغيف ما باقيش تهضر معايا وانت تقول لي لا انا كردي ما بقاش عراقي دغيا قلبها عراقي قدام ما بغا وكردي قدام ما بغا ويقول لي كردي قلت له شنو هاد كردي شنو هاد كردي وانت تشرح لي كردستان قلت لي كردستان هي تقريبا بحال الامازيغ وناناني ونانانا وكاينين في شمال العراق بقيتي كتشرح لي صافي بقينا كنهضروا بقينا لا ما كنتيش كتعرف المغربي قال لا ما كانش كيعرف المغربي نهائيا كان كيهضر بالعراقيه ما كانش كيعرف المغربي كان غير كيخربق مسكين كان كيعرف ديك شكرا عافاك خويا ياك سي محمد صافي هادشي اللي كان كيعرف يا لاله ايوا صافي و ابخي كملينا انت بقيتي كتهضر معايا في ما رمضان بغيتيني ولا هضر صاحبي قول لنا لا قول بلاتي ابخي المهم بقينا كنهضروا وكيقول لي واول مره غادي نديرو فيديو كان في كردستان ياك كان في كردستان وكان الظلام مقطوع عليكم الضوء مع في العراق كدغيا كيتقطع عليهم الضوء كل دقيقه كنتي كتهضر معايا وداك الشيء كنجي في داركم صافي وكنعقل في العيد صيفط ليا التصاور ديال العيد وانا صيفط لك انا التصاور ديال العيد عقلتي الصور ديال اسماء اول مره كنتي غادي تشوف التصاور ديال مع اسماء والحسان يمكن صفاء حق الله وي مع عيلتي هذه شكون هذه بحال حمقى واحد سمعتي يا اسماء المهم صافي وابخي وانايا اسمع عارفه عليه مي فريمون اقسم بالله العلي العظيم الا فاش كنت كنهضر معاه ما كانت نيتي في حتى حاجه والله العلي العظيم الا فريمون انا بالنسبه ليا كان فريند ولكن انت شنو كنت انا بالنسبه لك من الاول بصراحه فريند ما عنديش قلت لي ما كايناش في القاموس صراحه انا كان بالنسبه ليا فريند وانا اوريدي ما عنديش مشكل يكون عندي فريند دراري المهم واحد النهار المهم اسمع عارفه انه الفريند ديالي وعرفت سميتو ماريوان كنوري ليها وداكشي واحد النهار كان الصيف نفس اللي مشيت لكردستان وجا كان كيهضر معايا قال لي غادي نمشي لتركيا ومن بعد تركيا غادي نمشي للندن كنت ديك الساعه مستقر في لندن ايوا كنت جالسه ما عندي ما بيا حتى كيجيني واحد لابيل ديال نيميرو واحد النيميرو صافي مغربي الو السلام عليكم شكون معايا انايا مروان قلتي لي مروان ما قلتيش لي مروان قلت ليه شكون مروان وكيهضر بديك لاكسون العراقيه المتركله العربيه قلت ليه شكون مروان قال لي مروان قلت ليه ولكن هذه نمره مغربيه هو يقول لي انا في المغرب انا في كازابلانكا ياك انا في كازابلانكا قلت له بصح اش تدير فرحتي لا قلت له بصح اش تدير كنت في البالكون داك النهار وكانت حدايا اسماء بصح اش تدير وانت تقول لي قلتي لي جيت باش نشوفك عقلتي صافي وقلت ليه هي مرحبا بك صافي قال لي يلا انا راه دابا في المطار في المطار قال لي غادي نجي نشوفك قلت له مرحبا بك صافي صافي وقطع قال لي غنعاود نعيط لك من بعد وديك الساعه كان جالسه حدايا اسماء وقلت لها في اخبارك جماليه قالت لي بصح مزيان مرحبا بك لا صافي وابخي جيتي عيطتي عليا لا عاودتي عيطتي عليا وقلت لي شوفي كيفاش نجي لاكادير قلت لك كاين بزاف ديال الطرق الا كنتي كتسوق غادي تجيب الطوموبيل
قلت لك تقدر تجيب الكار تقدر ياك بعدا وانت تقول لي اش من كار نجي وقلت لك جوج انواع ديال السميات ديال الكران عندنا في المغرب وانت تقول لي واخا وجلستي عاوتاني واحد الوقيته وعاوتاني عيطتي ليا وتقول وانت تقول لي قلتي لي شوفي زكا قلتي لي معايا جوج صحابي علاش ما كتهضرش انت فقستيني كنهضر غير انا ما شاء الله نهضر والله حتى تهضر حشماني من راسك عارف راك كدير صراحه اش داتك اش جات لا والو عاود لينا لا انت لا تهضر ما بقاش نهضر انا في مراكش قلت لك انا جيتي جاي لمراكش من كازا لمراكش قال لي انا في كازا وغنجي عندك مشى لمراكش عيطت لي شنو قلت لي بقينا في مراكش كم يوم بعدين عيط لي قلت لك انا جاي لا ما عرفتش فاش نجي دونك بقيت علاش كتبتي عليا قلتي لي انا كاين في كازا هي حيت عشان نزلت في كازا لا ولكن عيطت لي في نفس النهار قلتي لي انا شوفي اسمحي لي ولكن اصحابي هكا بغاو يمشيو لمراكش اوكي اصحابي بغاو يمشيو لمراكش ايوا قلتي لي وانايا بغيت نجي عندك نشوف بغيت نشوف ولكن كيفاش مشينا غندير لمراكش مشيت وصلنا لمراكش تما يمكن ثاني يوم ثالث يوم عيطت لي قلت لك بغيت نجي لعندك لك عادي ولكن ما عرفتش كيفاش نجي وقلت لكم من بعد انت تعاود تعيط لي وقلت لي واش تقدري انت ما تفهميني غلط ولكن واش خويا نقول لك ما كتمرقش علاش اخويا غنجي عندك ياك بعدا قلت اسهل اذا تجي انت حيت واخ اسهل المهم اش بيني وبينك اخويا تنجي عندك ايوا كملي انت صافي من بعد جيتي عندي ايوا جيت عندك انا صافي المهم ابخي تلاقينا اول خرجه غادي نخرجوا خرجت معنا اسماء اول مره غادي نشوف حيت انا بالنسبه لي غير فريند صراحه خرجنا شفنا فيرست امبريشن عليه شنو قلت لاسماء قلت لها ناري شحال قصير انا طويله ما شاء الله وانت على دري ماشي صافي بقيت كنضحك عليه وانا اطول منك بس غير سلم علينا انا واسماء المهم خرجنا اول ما تلاقيت معك جاتني بحال دري قال عليا شحال هكا الله داكشي علاش بغيتي الدري شي ماشي مشكله البنات غنكونوا دراري شفتوا المهم صافي وابخي شنو ابخي صافي خرجنا we get to know each other more and more شحال وحنا كنا كنخرجوا سيمانه اسبوع تقريبا لا اقل اعتقد يمكن 4 ايام بحال هكا المهم بقينا كنخرجوا مع بعضياتنا وداك الشيء وتلاقينا مع صحابك وهادوك صحابو خصكم تعرفوا شكون فهادوك صحابو كان معاك شكون جوج ديال برهم وواحد من دوك برهمات هو شكون برهم شيطان ولا هو راجل اسماء دابا يعني اول مره غادي نشوف مروان فيس تو فيس اسماء شفت راجل علي دابا الناس بغاو يعرفوا اسماء كيفاش تعرفت هي القصه ديال اسماء حتى هي صافي بدينا كنخرجوا اونصومبل خرجنا تعرفنا على بعضياتنا وداك الشيء ولكن صراحه كنا زعما غير فريند كنخرجوا ضحكنا كلشي زعما هو هذاك عجبوني الكاركتر ديالهم جنتلمان وداك الشيء زعما يا سيدي وهذا صافي هادشي اللي كاين ونهار الاخر ليك اللي غادي تمشي صافي كان عندك الفول غادي تمشي للمطار جيتي وقلتي لي هذا جيتي عندي وقلتي لي زعما كومكوا غادي لا نهار قبل ما غادي تمشي نهار قبل ما غادي يمشي جا عندي مشينا لواحد الريستورون كافي مشينا انا وياه واسماء وبرهم اللي هو دابا راجل اسماء وقال لي غادي قال لهم اسمحوا لي بغيت نهضر مع مروه مشينا لواحد لاطابل اخرى بقينا كنهضروا انا وياه الله بقينا كنهضروا حط تليفونه هكذا وحط السوارت ديال الطوموبيل وبدا كيهضر معايا قال لي انا بغيت نعاود لك على راسي شويه وبدا كيعاود لي على راسك قلتي لي كيفاش جيتي لبريطانيا وفاش خدام وشنو عندك وشنو ما عندك شو الاكسبيرينس اللي درتيهم قبل وباللي انك انت ما عندكش عين في الزواج عمر ما عندك عين في الزواج وهذا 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 وحق الله شحال كتهضر فريمون هضر معايا زعما سيريسلي جالس بحال هكا كيهضر معايا وانا هذا وانا هذا المهم زعما كيقول لي شنو عنده شنو ما عندوش وكون كوا هو ما كانش كيفكر في الزواج ولكن دابا بغى عنده وليده ديال الزواج وقال لي بكل صراحه عجبتيني ما كرهتش تجي بغاوني ندير انا وبديت كنضحك وهو يقول لي لا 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 ما تجاوبينيش دابا
قلتي لي خدي وقتك الكافي وجاوبي خذي راحتك، أنا وبقيت كنضحك ما زال قلت واش هذا بير ولا انايا يلا عرفتو وكنعرفو از فريند وقال لك بغا يتزوج بيا وما عندي حتى احساس من جهته هو قال لي وانت دابا شنو؟ وديك دابا الساعات شنو؟ هي فاش ديكلاريتي دابا شنو؟ بالحب ديالك ليا قلت لي بلي هي، دات ولكن الله دابا فيك شنو؟ قال لي كيبغيني دابا شنو؟ ما كنهضروش على دابا حنا دابا لا، ماشي كنهضروا مشكل. ما كترضاش كايناش والله ما كترضاش ماشي ما كنرضاش. عطارب صافي المهم قال لي بلي كيبغيني وقال لي كوم كوا بلي لا فامي ديالو حاولوا شحال من مره معاه باش يتزوج مي ما بغاش ورافض لي الزواج ومني شافني تمثلات لي سبحان الله. فكره باش كتحس دابا حشمتي علاش نحشم عادي؟ هو ديما كيقول لصحابنا ولا فامي هي اللي عطاتني المرزه باش زعما هو الناس يبان تقول أنا انه ماشي مشكل. والله مسخ ما ديالك راح انت نشوفك. المهم انا عاودت لكم ترو ستوري ايوا كمل ما بغيتش نشوهك ماشي مشكل. واو لا غير شوهني عافاك ما شوهني لا خلي ماشي مشكل. ناري والله كنضحك تهضرني هنا عجبني الحال هذا بالدور شعنا وغنذكر نهضروا لا هذا نهار قبل ما تمشيو من بعدها وداك النهار قلت لي راه غدا غادي نمشيو راه عندنا الفول من مراكش ياك وابخي من مراكش. وقلت لي صافي وهضرنا انا مراكش اسبانيا، من اسبانيا للانجليز. صافي وبقينا كنهضروا لا وقلت ليه لا راه انا صراحه قلت ليه ما عنديش حتى احساس من جهتك داكشي قال لي ماشي مشكل خدي وقتك ونهار تكوني ريدي انا هنايا ياك بعدا هي صافي وانا صافي فاش قال لي صراحه زعما شوكيتيني ديال بصح ياك والنهار غادي تمشيو فاش غتبغيو تمشيو فحالكم فطرنا توغادر داك الصباح الا عقلتي وعطاني كاميرا وقلت ليه نو ما بغيتهاش ما هو انا ديك الساعه اوريدي كنت كنخدم حتى في لا فوتوغرافي وقلت لك لا قلت لك علاش غادي قلت لك علاش غادي ناخذ ما بغيتهاش قلت ليه لا علاش غادي تعطيني ما بيني وبينك والو قال لي لا والله تاخديها عقلتي بديتي كتانسيستي وفعلا خديتها من عنده وباقي عندي ديك الكاميرا كاينه في المغرب نخبيها فوريفر خبيها طبعا خبيها صافي قلتها لاسماء اصلا داك النهار اللي قلتيها ليا واسماء تصدمت حتى هي صافي ومن بعدا قلتها لماما حيت راك عارف حنايا ما كنخبيو عليها والو وقالت لي ماما واش ولد الناس واش مزيان واش هذا واش هذا وانت شنو هي اللي ديتي قلت لهم انا ما كنفكرش في الزواج انا اصلا صحاب انا اخر وحده كنت كنفكر في الزواج صحابي كلهم راه عارفين هذه القضيه كنت كنقول لهم انا مستحيل نتزوج انا كنت كنقول امبوسيبل نتزوج عمرني في حياتي كنت كنقول غنتزوج كنت كنقول لهم غادي نقرا ونخدم وندير البيزنس ديالي نشري داري طوموبيلتي ونربي واحد البيبي وفي الاخر غير الاقدار والمكسب صافي ابخي رجعت انت ليوكي وبقينا كنهضروا بزاف ديك الساعات كنا كنهضروا لايك افري داي ودازت اشهر واشهر و جيت انا تقريبا كيف جيتي لا قلتي لي قال لي ما غنجيش للمغرب قال لي الا بصح ما عرفتش عقلتي عليها ولا لا قال لي الا بصح كاينه كتحسي بشي حاجه من اتجاهي وبغيتيني راه غادي نجي للمغرب ياك قال لي قولي لي غير انا غادي نجي وقالتي لي ولا هذا راه ما غاديش نجي ما غاديش تشوفيني مازال صافي بقينا كنهضروا وصافي واحد النهار المهم صراحه تطورات ديك الساعات لا غولاسيون بيناتنا وداكشي وخديت الراي ديال ماما والراي ديال اسماء وقلت لها ماما الا كان ولد الناس واي نوت مي بصراحه حتى لذاك الوقت ما كانش عندي شي فيلين اونفير لوي سوف كو قلت لك اجي و let's get to know each other more وديك الساعات نشوفوا شنو غيوقع ياك بعدا اي قلت لي اجي نتعرفوا على بعضياتنا اكثر واكثر حيت الهضره في التليفون ماشي هي الحقيقه قلت لي الا تفاهمنا راه ولا انا حسيت شي حاجه زعما من جهتك زعما الله يكمل بالخير الا ما هذاش راه صافي وجيتي وديك الساعه انا كنت كنقرا وانا كنقرا كيجي مسكين كيف الصباح بكري كيديني من حدا الدار ومستحيل عمرني ما خرجت انا وياه تيتا ديما معنا اسماء مستحيل ديما معنا اسماء غادي نجي مع اسماء مستحيل نخرج معاك اخويا كاع غادي نثق فيك ماني اخويا ما عرفتك واش غادي تاخذ ليا تقتلني تاخذ ليا كبدتي قلبي شي حاجه كلشي ممكن بعدا ما كنتش كنخرج معاه نهائيا عندي فريند دراري ولكن باش هو ما غريب وماشي من بلادي وماشي ما عرفتش ما غاديش نثق فيه ولا رشيد
لا بلاتي لا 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 صافي بابا كي قال لي انا الزبل. اول ما قالهاش لك فيس ما قالها لأسماء. هي قالت واسماء قالتها لك. وانا شوفوا ديك الوقيته هو كيبقى مع اسماء النهار كامل وانا كنبقى في المدرسه. مسكينه اسماء. انا كنبقى في المدرسه هي حاسه الشخصيه ديالك كيجي مسكين معاه بلاتي كي معاه باش ما يمشي. نعم والله ما عندي سوق بها. ما عندك ثقه بها. وعلاش تخلي ما اسماء تبقى معايا؟ اقسم بالله ولكن باغي نمشي بواحد نخرج نمشي لاكول نمشي علاش كتكذب؟ ماشي انت اللي كتقول لي تديني البلايص هكاك كيما 24 ساعه ما تخليش الطابله بوحدها. والله حتى بصح كيجي مع 7 ديال الصباح حدا الدار كيوصلني للمدرسه وكيجي ليا مع 12 انت واسماء ياك وكنتغداو اونصومبل. قلنا شنو هما ليسونسيال. علاش جيتي انت؟ قلتي لي الا كانت شي حاجه هذا انا قلت لك اجي نتعرفوا على بعضياتنا اكثر ولا كانت شي حاجه وانت تجي. ولكن قلتي لي راه الا جيت غنمشي نجي لداركم نيشان. قلت اجي نشوف هيك وجا جيتي نهار الاول نيكست داي جيتي لدارنا. نيكست داي جيتي للدار. جا للدار كب على راسو المناضه بالسروال بحال داير بيبي. كنضحكوا عليه مستريسي وكيعاود لبابا. بابا في الاول قال لنا نو واشنو هو هاد الكوردي اجي غير تعرف عليه. انا بعدا شوفوا البنات باش كيجي واحد يخطب هو راه زعما جاي يخطب وجايب الورد جبتي الحلوه وداكشي. وانا البنات كيلبسوا تقليدي ولا شي حاجه انا لابسه البيجامه ديال كي جات كتقول لي ماما سيري نمشي كندورها. قلت لها ما عنديش بغي لا بغاني هكا. وشوفوا هما جالسين في الصالون كيجمعوا. انا اللي معنيه بالامر جالسه بعيده كيقول لي اجي كنقول لهم لا غير خلوني هنا. ابخي بابا عجبتيه كيفاش كتهضر وكيفاش جنتل وداكشي. وهو مروان بعدا خصكم تعرفوا واحد الحاجه عنده هذا انا ما عرفتش قدام الكاميرا صافي. انا والله عشرة ماما وخوتي والناس اللي كيعرفوا كيقولوا ليه مروان انت يو ار نوت يور سيلف في الكاميرا قدام الكاميرا. عرفتي راه في الحقيقه راه فاني راه واحد الخطر. الا بغاكم ديروا شي حاجه غير يخليكم ديروها غير بلسانه. ودايو هذه هي الحاجه اللي خلاتني نتزوج بلسانه. خطر هادي راه مروان خطر. وكيما استعمل الماجيك ديال لسانه معايا استعمل هو معاهم. المهم صافي عرفتي فريمون عجبهم في الدار. وكنقول لماما علاش كتهضروا معاك؟ قالت لي واش بغيتينا نغوتو يدين؟ قلت لها انا جاوني كيهضروا معاك عجبهم الحال كيضحكوا معاك وداكشي وانا بغيتهم يكونوا معاه صارين باش تشوفوا هذا واش بصح هذا كان صارم. صافي. وابخي هذا صافي ابخي سميتو ابخي كنا كنخرجوا من ديك الساعات كبدات الحرب بيناتنا. علاش درتي ليا هكذا وانت ما بغيتينيش وانت هذا. واحد النهار جلسنا وانا نقول ليه شوف اولد الناس نجيك من الاخر. قلت ليه انا ماشي ديال الزواج عقلتي في كراميل. وقلت لك انا راه ما بغيتش نتزوج. قلت ليه بغيتي تتزوج والله حتى هي اسماء. قلت ليه حادقه وبعقلها عقلتي. قلت لي انا ما بغيتش اسماء بغيتك انت. قلت لك والله الا اسماء نعمل عقلتي. وانا نقول لي ورا انا ما بغيت. قلتي لي وانا بغيتك والله الا قلت لي يا قلت لك انا ما بغيتك انت تقولي انا بغيتك يا الله. صحاب الزز لصقه عمرني ما شفت واحد لصقه. ايوا دابا صافي لصقتيني هكا. ايوا صافي مع الا هكاك ندير لك واحد الحاجه خليني نتزوج واحد اخر. نتزوجك 4. قولي وقتها. المهم صافي يلا توافقي يلا جيبي دابا صافي. لا ما بقيناش تزوجتي بيا فاش ما تزوجتيش بيا داك الشكل اخر سير بحالك. شفتوا حتى القبر forever. anyway صافي بقينا كنهضروا داكشي. ابخي كي خصنا نسولو عليه. انت بعدا مشيتي سولتي عليا درتي التحريات ديالكم ما قالهاش ليا حتى جاتني الخبر من بعدا. الحمد لله لقيتي شي حاجه. لو كان لقيت شي حاجه كان مشى خلاني عرفتي والله مشى كيقلب في الانترنت جبد كلشي ديالي انا واسماء. والله حتى انت خطر عرفتي راه خطر صافي. وصافي ولينا كنخرجوا وداكشي حتى واحد النهار فاش غادي نسولو عليك وسول اسماء خويا ياك ولقى بلي انا وكيعرفوا اوريدي مي كيعرفوا عن بعد سيمو.
وسول عليه وقال له يعمر هدار وصافي طلع عمرها دار فريمون كاع الناس اللي دايرين بيا صحابي لا الدراري لا البنات لا الحمد لله. لا لا فامي كلهم عجبها الحمد لله. مي حتى هي جدها كيقول لها هذا من السي فضل مروان ربي طبعاً، الحمد جدها. لله. صافي وعجب فريمون عجب كاع الناس اللي دايرين بيا وقرب مني وكيعرفوا ما بيرسوناليتي كيقول لي والله ما غاديش تلقاي شي واحد احسن من مروان ياك فين ما تطغى ما تلقاه. اون بليس دو سا سميتنا كيتقاربوا أييه. اون بليس دو سا هو كيعجبو تقول لي مروان ولكن انا كنقول لي مروان كتعجبني مروان حيت هي الحقيقيه وسبيشال ياك باي ذا واي الناس اللي ما عارفينش راه سميتو الحقيقيه مروان حيتاش بزاف كيصحابو باش انا كندلعك كنقول لك مروان أيوة أنا. المهم صافي صافي هادشي اللي كاين وابخي تزوجنا ياك درنا العقد كان يستاهل لا هادشي ما كاع اللي درتيه. اي يستاهل طبعا يستاهل. ايوا شتي شكون اللي بحالك لا بالعكس خديتي مروان ايوا صافي هادشي اللي كاين ياك مروان صافي صافي وهذاك ولكن شنو اللي خلاك انا علاش انا بالضبط واي عجبتيني وبوسه بالشيء. وزوينه صراحه شنو خلاني نقول هو عجبني كيفاش كيحترم لا فام اون جينيرال الصراحه عجبني انا that you respect women on general وعجبني انه لو فيت انا كعجباتك عائلتي وعائلتي عجبتيهم بزاف ودخلتو صح. زعما توغادر هكذا وعجبني انه من الاول كان كيشجعني ندير الارت الفن اللي كندير وكنتي زعما ما كنتيش ضد انني ندير هذا الشيء لا لاش بس وهادو هما الحوايج اللي علاش انايا من ديما كنت كنقول ما غاديش نتزوج علاش ما كتعجبنيش العقليه ديال الرجل الشرقي اون جينيرال انه يقول المراه مثلا ما تخدميش ولا ما تمارسيش الارت ديالك بحكم انني انا كنت كندير المسرح كنت كندير لا دونس كنت كنرسم يعني بزاف ديال الحوايج وكنت محتاجه شي راجل اللي سبورتيني في هذا الشيء اللي كندير وانت ديك الساعات كنتي كتشجعني ودابا ما كترسمي الصراحه والو. دابا انا كنقول لك سير هو دابا والله الا هو هيبوش مي دابا كيقول لي رسمي ديري علاش وقفتي لا ما توقفيش ها من بعدا I loved him لاصقه فيا دابا 24 ساعه. بزاف منك اييه يقول لك سيري ما غتمشيش. لا نمشي خليني نمشي لا والله خليني نزوج شنو فيه شنو فيه انا قلت لك تزوج حتى 10 ماشي مشكل انت كذا ولكن بجد شنو شنو نساني انا لا لا كاين لا لا تحكي معنا شوفوا الهوايه ديال مروان انه يجبد معايا يقول لي خليني نتزوج ويعصبني كان كيعصبني من كيقولها لي مي دابا عرفتو نقول لكم علاش عرفتو ملي مشيت معاه لكردستان الاب ديالو باقي يومين هذا كيقولها لهم ديالو كيتعارفوا عرفت ان الكاركتير ديالو جاي من باه شحال من سنوات وما اوصل عمرو ما تزوج عليها تبارك الله شحال نتوما 10 ديال الاخوه بنات ودراري وكيقول لها غنتزوج عليك غتزوجيني مرا هانيه دابا عرفت علاش مروان ندير هكا فوتوكوبي ديال ماما وصافي قول لي شنو مازال صافي والو وصافي درنا العرس درنا العقد شهر 3 نهار 21 ومن درنا في 2016 وقيله العرس العقد درنا في 2016 والعرس كان في الصيف شهر 7 وكنا كحلين غتلقاو لا فيديو اوريدي نفس السنه انا كحله وانت كحل شهر 7 21/7 عجبته بزاف زوينه واعر صراحه ابخي ولد ميزق الكوبي ديالو شوفوا نقول لكم واحد الحاجه والله العلي العظيم دابا مثلا انا عمرني في حياتي ما كنت عارفه شنو هي كردستان ولا هذا وعمرني في حياتي ما كنت كنفكر نتزوج في الاخير انا اول وحده في صحابي تزوجت راه فريمون الزواج اقدار دونك هادشي اللي كاين this is the end of our vlog thank you so much for watching bye One love, y'all, cause we're together. United, baby.